يطلع له الوجه. قول لي ايش قولك في تونس؟ قول لي تروح لتونس. السلام عليكم خويا. السلام خويا، تفضل. والله باش نسألوك سؤال بحكم انت يعني عندك في فرنسا برشا وكل شيء، الناس يحبوا نسألوك يعني شنو هو الوضع اللي عندك على البلاد وشنو هي الفكرة اللي تاخذها وباش تنصح جماعة البلاد بحكم انت يعني شفت تسمع بالله لحظة وتشوف. زي فهمتك شوية راني. ظهر لي تفهم بالعربي. هيك معناها عندك احساس. شفت الشجر هذا؟ انا نبجل اني نكون قرد في الشجر هذايا ولا والي في تونس. باهي هذا اذا كان اختيرت انا تونس، ماك تحكي على تونس. هذا مش سؤال صحافي خلاص، خاطر هذا سؤال تونس هيك حق يغطوها ب bâche ويكتبوا عليهم panne، ولا يكتبوها باسم سوسة والمستير، على خاطر بصراحة كمواطن تونسي انا من التطوين ورغمي يوسفي، فهمتني ولا؟ عمري ما كنت بورقيبي، فهمتني ولا؟ كأن ولا ربما حيث أن تونس فيها كان المستير وسوسه والمهديه، فهمتني، على طول النهار حزب نتاع تونس، حزب التجمع. خويا ايش قولك؟ اشبح ما خير القرد هنا وشايخ، فهمتني ولا؟ ولا على طول النهار يوقف، فهمتني؟ شوف مطر تصب، فهمتني؟ ولاد عمي ايش بنقول لك على تونس؟ عاد الهبيه على التو. اي وشنو يعني على المرزوقي وعلى الجيش وعلى التمشيط؟ التمشيط علاش ما حبوش؟ على المشط اللي يعملوا فيه توا في برجولية في تونس. نقولها كلمة، جماعة اللحي غلطين وجماعه الكلاسن والسترينغوات غلطين، الزوز غلطين، خاطر on est obligé de vivre ensemble. تسكر ما تسكرش، تزطل ما تزطلش، كيف انتم هيك عادوا تدافعوا على الدين وتدافعوا على حرية الاراء، بروا لليهود نتاع جرب. انا ما فيهم واحد يخلص في les impôts، ما فيهم حتى واحد يعدي في العسكر، وما فيهم حتى واحد يهمه سلامه تونس، فهمتني؟ وكعبتين شيعة جونا غادي القفصة ولاد عمي مش عارف منين جو، بما فيهم محمد والدحي والدحومتي. هكا شنو تونس؟ اعطيني تونس ايش عاجبك فيها؟ ايش باش يعجبني انا في تونس؟ لا مثلا يعني السياسة توا اللي قايمة غاديك المرزوقي. السياسة توا والله برجولية نقول لك حاجة، أي واحد يطالب بزيادة الشهرية عندي أنا ونقولها ولو هو يكون أعز الناس ليا مش راجل. بحكم مش وقت زيادة في الشهرية، المصارى اللي هاك تنازل على 10 جنيات من شهريته باش يمولوا بها خزينة الدولة، واحنا لا يزيد سرقة ولا يزيد زيدونا راهو شوية فلوس في التلفزة، زيدونا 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 زيدونا، ولا الكحلوشة اللي جايبينها تدفع، اشكون كلمك؟ ماك العام 12 تسهري وتحوسي تحب تنوضي عقلية أخرى على ال racisme، وهيك نسمة برجولية اللي عامل الجال في شعره كحوازم ميلة وفي الآخر راسه chauffeur tracteur والآخر مرايات وتقولي كعبتين شراب عاطين بالظهر جايبينهم يحكوا على السياسة، يمشي يغسل فمه وتقولي ناتش خريف. باهي. وبخصوص انت شفت السياسة لله في فرنسا، الناس كيفاش العقلية تتصرف. وهذا بخلاف الدين مع الاحترام، مع الاحترام للدين، الفرق ما بين تونس وفرنسا ونحيو الدين. انت المعلومة اللي انت ماكش عارفها في فرنسا كي يحاربوا في النقاب والحجاب، مش فرنسا راه طحانه من الدول العربية هم اللي قاعدين يبروفوكوا في الشيء هذا، فهمتني؟ هم كي يشوفوا يهودي عامل لحية ما هوش terrorisme، ويشوفوا عربي مداير لحية ولا غالب ما عندوش حتى باش يحجمها مسكين مش يصلي راه terrorisme pour rien. هاي ايش قولك انت في واحدة اسمها ضاويه راكبه على فسبا، ولا واحدة اسمها الشعليه عامله ال fond de teint، هاي، ولا واحدة اسمها الخير ام الخير، فهمتني؟ لا لابس string، ما يقابلش الشيء بعض. فرانسوا لل français والتهامي للعرب يجي هنا، فهم؟ والله بالحق شنو ايش عجبكم فيها فرنسا؟ فيها حاجة بركة ولاد عم، كانك عنز راك حشيت واشبح الخضار، كانك كلب راك من حجر الحجر، كانك كحلوش يا ولاد عمي ما نحكيلكش، à part هذا ما عندك شيء. حتى العرب لهنا اللي ياكل في 3 وجب جيبوه لي، والله اللي ياكل في 3 وجبات في النهار autant جيبوه لي، واللي ياكل فيها فرشكي يكذبوا عليكم تعيشين في les échelles. العقلية التونسي والعقلية الفرنساوي، يعني احنا نشوفوا لنا العقلية الفرنساوي يعني حتى في النظافة وفي الكلام والاحترام. ما المشكلة يعني تتطور، يمسخ في بدنه، احنا نقولوا يستعمل في الكاغط وترجموه يلعب بالكلاب، مسخ في بدنه، لكن التونسي مسخ في مخه. OK، يعني شنو الحاجة نجموا باش التونسي يصلح مخه؟ برجولية اللي يحل فمه صرفقوه. هكا هو، خاطر الشعب ما تجي فيه كان العصا. تصور واحد اسمه رامي نيان سامديان سامديان، هذا بيجيبوا به الاستقلال، ولا واحد يبعث اخته 10 متاع الليل بربي زهر يجيب لي 4 سواقر، ولا راجل لابس التريكي واز، ولا راجل عامل جماعة شنو المولودين لنا، جماعة شنو. ولا برجولية تونس كاملة بصراحة ننصحهم جماعة العاصمة surtout بصراحة انسوه الجنوب، راوني بنحصلوا غادي في تركينا لما نوريهش معناها قيمة العرب. ولكن لطفي العبدلي ولا شو يسموا فيه يقلد في جماعة تونس ويتمسخر على جماعة الجنوب، يقول له شبيه الجنوب؟ واقف عليه الدول، يقول له واقف عليه الدول، يقول له كمش من الجنوب. شكون؟